Il faut savoir que je ne suis plus marocain. Une fois que j'ai acquis la nationalité française, j'ai renoncé à la nationalité marocaine. D'ailleurs, ça, c'est mon passeport marocain, comme vous le voyez ici. Est-ce que vous n'êtes pas dur d'assimiler, par exemple, tout ce que vous avez vécu au ça, Maroc, le peuple? Je le dis, cher, parce que pour moi, je ne peux pas être lié à un pays qui torture ses propres citoyens. Ça, je ne peux pas l'accepter. Ça, je ne peux pas l'accepter. J'étais torturé alors que j'avais levé le drapeau. في الموضوع ديالي لما رفعت الدعوة بالحموشي والماجدي في فرنسا، دعاوي يعني بالتعذيب، ناض الحموشي هرب ودخل المغرب، وانت محمد السادس وجمدتي العلاقات مع فرنسا باش تحمي الحموشي من المتابعة. يعني هنا أول حاجة بينتي على أنك ديكتاتور، بينتي على أنك يعني كتحمي الناس، كتحمي الفاسدين، كتحمي الجلادين. يعني هذا يعني، وهنا بينتي اكدتي على ان عبد اللطيف الحموشي مجرم وجلاد. لان لو كان يعني هذا السيد ما خايف من حتى شي حاجه، ويعني عارف راسو ما داير والو، وهذاك راه اداء فرنسي. يعني شنو ما اداء الفرنسي؟ نتوما كتلتجئوا ليه، يعني كتثقوا فيه، كتلتجئوا ليه. تابعتوني في عده دعاوى، يعني كتلتجئوا لذاك القضاء، يعني كتثقوا به، كتثقوا فيه. ولكن في هذا الموضوع هذا وليتو كتخباو منه. دونك هنا بينتي على انه، عاد اكدتي على انه مجرم وجلاد ومعذب ومنتج للبورنو. لان لو كان الحموشي ما كيشكش في راسو، كان انه يجي امام القضاء ويتواجه معايا ويربحني ويرجع براسو مهزوز. ولكن عارف راسو مجرم جلاد، ولو كان جا لفرنسا عارف راسو والله حتى غيتشد في الحبس. وهنا غادي نزيدك واحد الحاجه، لما وقفتي جمدتي العلاقات ما بين فرنسا والمغرب، تجمدت العلاقات لمده سنه. وفي ديك السنه ما حجيتيش لاول مره في التاريخ ديال بعدا، لاول مره في التاريخ ديال المغرب وفرنسا، اول مره كتجمد العلاقات لمده سنه. واول مره في حياتك نتايا اللي ما حطيتيش رجلك في فرنسا لمده سنه. وهادشي كامل عارف طرا بالسبب ديالي انا، لان رفعنا الدعاوي على عبد اللطيف الحموشي والماجدي، ويعني درتو هادشي كامل باش يفلتوا من العقاب. وانا غادي نقول لك هنا، ما يمكنش تقول للشعب المغربي والناس انك ما فراسكش الاخبار، ما يمكنش. وانا غادي نوريكم هنا واحد الفيديو. هذا الفيديو كيهضر، يعني فيديو اللي دايز في التلفزه الرسميه الفرنسيه فرانس 3، واللي كيهضر كيبين على ان من بعد هذه السنه اللي توقفات فيها وتجمدات فيها العلاقات، جيتي لفرنسا عند الرئيس وهضرتوا باش تحلوا باش ترجع العلاقات، واللي كيأكدوا في التلفزه لان العلاقات كانت توقفات بالسبب ديالي. وهنا اللي كنقول للمغاربه انك ما يمكنش تكذب وتبقى تتنافق وكتزيد وتخباو من مور هذه الاسطوانه المشروخه ديال انك ما فراسكش. انا نخليكم الخوت تفرجوا في هذا الفيديو وانا غنشرحوا لكم من بعد. Lorsqu'en février 2015, François Hollande reçoit Mohamed VI à l'Élysée, la poignée de main est à peine cordiale. La relation France-Maroc vient de vivre l'une des pires crises de son histoire. Pendant une année entière, les chancelleries des deux pays ne se sont quasiment pas parlé. Celui par qui la brouille est arrivée, c'est Zakaria Moumni, un sportif marocain champion du monde de boxe thaïlandaise en 1999. Zakaria Moumni dérange au Maroc. Il a plusieurs fois dénoncé la corruption au sein de la fédération de boxe thaï. Il est devenu la bête noire du régime. Alors, lorsqu'il demande le poste de conseiller sportif auquel lui donne automatiquement droit son titre de champion du monde, Zakaria Moumni essuie une fin de non-recevoir des autorités marocaines. La situation va se dégrader jusqu'à devenir un conflit ouvert. Donc, كما شفتوا هنايا في الفيديو، يعني محمد السادس مشى لعند الرئيس ديال فرنسا اللي كان ديك الساعه فرانسوا هولاند، وسالوه كيقولوا على ان يعني ديك التسليمه ديالهم يعني ابين حبيه. دونك في ديك الوقيته يعني رجعت العلاقات، وراك سمعتوا كيف ما تيقولوا يعني فرنسا والمغرب عاشت اكبر ازمه
دبلوماسيه ما بين البلدين اللي توقفات فيها تقطعات فيها تجمدات يعني العلاقات لمده سنه، واللي كان السبب ديالها هو انا، لان السبب يعني انا هو انني السبب الحقيقي هو انني مشيت للقضاء الفرنسي باش نتابع الحموشي والماجدي. دونك هنا يعني ما يمكنش هنايا محمد السادس يقول ما فراسوش. دونك هذه باش نشرحها للناس، انا عارف باللي راه ما متاكد انه عارف وكل شيء وهذا الشيء بالدلائل الحيه، غير هذه بغيت نشاركها معكم باش اليوم ما يجيش شي واحد باقي يقول لي الله يرحم لكم الوالدين الملك ما فراسوش، الملك زوين اللي دايرين به خايبين. انا ما كنقولش لكم الملك خايب، الملك بغيتو يكون زوين، غير ما تجيوش عندي تقول لي اللي دايرين به هما اللي خايبين هو ما داير والو. انا كنبين لكم على انه هو المجرم الحقيقي وهو المتهم الرئيسي في القضيه ديالي. حاجه اخرى، كاين واحد النوع اخر البشر هذاك واخا تجيب ليه اللي جبتي ليه ما غاديش يتيق وما غاديش يمكن لك تشرح ليه، لان نقدر نوريهم هذا نقول لهم هذا ستيلو غيقول لي لا تلفازه. دونك هذا النوع هذا انا ما كنتجه لا ليهم ما كنشرح ليهم. دونك فوالا باش نكونوا متفقين. اضافه هو ان محمد السادس انا كنتوجه ليك وكنقول لك لما رجعتي العلاقات مع فرنسا طلبتي من فرنسا وسينيتي اتفاقيه انت وياها، اتفاقيه قضائيه اللي كتمكن يعني اي واحد ملي كيكون اي واحد رفع دعوه ضد مسؤولين كبار في الدوله المغربيه ان امام القضاء الفرنسي على ان القضاء الفرنسي يحيل الدعوه على المغرب على القضاء المغربي كي يبت فيها، يعني هو الاولاني القضاء المغربي، عاد ديك الساعه الى ما دار والو القضاء المغربي تمشي فرنسا. يعني بالعربيه التعرابيت بغيتوا الافلات من العقاب، بغيتوا لما شي واحد يرفع دعوه بكم، وهادشي طلبتي غير المسؤولين الكبار، يعني قانون كيخص غير المسؤولين الكبار ان المغرب ان فرنسا تصيفط الدوسي للمغرب وباش تكبروا الدوسي باش هذا. الحاجه الوحيده اللي ما فهمتوهاش هو ان في الملفات ديال التعذيب هذا القانون اللي سنات معكم فرنسا كتضحك عليكم به ما خدام حتى شي حاجه، لان هنا القانون اللي كيخدم هو القانون ديال العداله الكونيه ديال الامم المتحده لمناهضه التعذيب، واللي مسيني عليه فرنسا ومسيني عليه بزاف دول واللي مسيني عليه حتى المغرب. يعني ملي كترفع شي دعوه في التعذيب كيتلغى جميع القوانين الداخليه، كيمشي هذا القانون هو اللي كيصرى به العمل، هو هذا ديال الامم المتحده لمناهضه التعذيب. يعني داك القانون اللي سينيتو مع فرنسا انا كنقولها لك مسحوا به بخروا به، شوفوا نتوما شنو ديروا به. راه خدام معايا في هذه المواضيع ديالي ما خدام حتى شي حاجه. ونزيدكم وباش ناكد ليك على انه ما خدام حتى شي حاجه، كنتحداك انت محمد السادس تقول الحموشي تجيبو لفرنسا. دابا مابقاش كنتحدى الحموشي، لان الحموشي هذاك عارفو ما عنده لا شرف لا كرامه لا اخلاق لا حتى شي حاجه، يعني مجرم جلاد حقير خائن، شنو غنزيدكم، يعني بدون اخلاق، مخرج للبورنوغرافيه، يعني كيتصور على الناس كيتخبى كيصور الناس في الاوتيلات، يعني كيتفرج في الناس، يعني كيغدي واحد الكبت داخلي فيه باش انك تكون جالس من مور الكاميرا وكتشوف وكتركب هذا مع هذه وهذا وتشد. انا نهضر لكم هذه الصوره ديالي يعني الفبراكه ديالها تشدني وتحط يدي شاده لو سكس ديالي وهذا، يعني خاص تكون عندك واحد العقده كبيره من الجنس ومن السكس، عندك واحد العقده كبيره الحموشي والله. ولاني انا غادي نشرحها لك لان انا استشرت مع اخصائيين هنايا، انا غادي نرجع لهذا الموضوع هذه بلا نسالي بحاجه بحاجه. يعني كما كنقول لك محمد السادس تنقول لك انا كنتحداك انت دابا محمد السادس، اذا نعرفك راجل وملك المغرب وملك ورئيس الدوله، وخرج غير بان بتصريح، خرج بان قول لنا اش كتقول في هذا الشيء هذا، انا حاط لك الدلائل هذه نحسبوها حنا محاكمه علنيه. ايوا خرج بين لينا شنو كتقول في هذا الشيء. ايوا فين مخبي دابا انت ملك وملك البلاد وخايف من زكريا المؤمن. ايوا شنو هنا هذا الحق كيخلع، الوقائع الدلائل كتخوف، هادشي عارفينه. ايوا شنو دابا غنديروا في هذه القضيه ديال معاك انت والحموشي والمجيدي كي غنديروا لكم؟
انا قلنا لكم هذا القانون اللي سنيتو ما خدام لوالو، وها هو الحموشي ما يقدرش يدخل لفرنسا. وقلت لك انا ما بقيتش غنتحدى الحموشي والماجدي، ان هادوك ما عندهم لا كرامه لا شرف. الماجدي ما عنده لا شرف لا كرامه، تحديتو حتى عييت. كنقولها ليه مثلا، انا كنوجهها لي منير الماجدي، انا كنهينك، انا كنقول لك ما عندكش الشرف، ما عندكش الكرامه، ما عندكش الاخلاق، لانك مجرم. انا كنقول لك الا نعرفك راجل اجي لفرنسا واعلنوا عليها، ما تدخلوش الناس سالتين ومخبيين، علنا عليها انت والحموش. دونك انا تنقول لك دابا انت محمد السادس، هاد جوج الاشخاص خدامين معاك، انا كنتحداك انت تديهم لفرنسا، تعلن عليهم يجيو لفرنسا.